درود اکبر۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ شروع اللہ کے نام سے جو بڑا ہی نہایت اور رحم کرنے والا ہے، گھروں میں برکت کرنے والا ہے، کاروبار میں برکت کرنے والا ہے، جادو دشمن غریبی کو ختم کرنے والا ہے، ہر پریشانی ہر مصیبت کو ختم کرنے والا ہے۔ میرے پیارے دوستو، اگر آپ لوگ اس درود اکبر کو روزانہ سنتے ہو، چند دنوں کے اندر آپ کی قسمت بدل جائے گی، آپ کی کامیابی آپ کے قدم چومے گی۔ میرے پیارے دوستو، بہت فائدے کی چیز ہے، اس عمل کو کرنا آپ لوگوں کے لیے ضروری ہے۔ جس مقصد کے لیے اس عمل کو کرو گے نا، جس مقصد کے لیے اس عمل کو سنو گے، درود اکبر کو سنو گے، دل میں نیک مقصد رکھیے گا، جائز دعا رکھیے گا، انشاءاللہ ہر مقصد A to Z آپ کی جو بھی خواہش ہے انشاءاللہ پوری ہوتی چلی جائے گی۔ میرے پیارے دوستو، اس عمل کو ضرور کیجیے گا۔ اگر پسند آئے نا تو لائک بھی کر دینا، کمنٹ کرنا اور شیئر بھی کرنا، چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر لینا، بیل آئیکن کو یعنی گھنٹی والا جو بٹن آتا ہے نا اس کو ضرور دبا دینا تاکہ آنے والی ہر ویڈیو سب سے پہلے آپ لوگوں کو ملتی رہے۔ چلیے دوستو، اب ہم اس درود کو سنتے ہیں جس سے ہمیں یہ سارے فائدے حاصل ہوں گے، تو پورا ضرور سنیے گا۔ الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا نبی اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا خلیل اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا صفی اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا خیر خلق اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا مکی اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا قریشی اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا مدنی اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا من اخترہ اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا من عظمہ اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا خلیفۃ اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا حضرت اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا صفوۃ اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا حجت اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا رحمت اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا نور اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا محمد رسول اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا صاحب التاج والمعراج، الصلاۃ والسلام علیک یا صاحب الحوض الکوثر، الصلاۃ والسلام علیک یا صاحب الشفاعہ، الصلاۃ والسلام علیک یا صاحب النعمہ، الصلاۃ والسلام علیک یا خاتم النبوۃ والرسالہ، الصلاۃ والسلام علیک یا نبی المدنی، الصلاۃ والسلام علیک یا نبی الحرمی، الصلاۃ والسلام علیک یا نبی العربی، الصلاۃ والسلام علیک یا نبی الحجازی، الصلاۃ والسلام علیک یا نبی التہامی، الصلاۃ والسلام علیک یا نبی الہاشمی، الصلاۃ والسلام علیک یا نبی القرشی، الصلاۃ والسلام علیک یا نبی الزکی، الصلاۃ والسلام علیک یا نبی الامی، اللہم صلی علی محمد سید المرسلین، اللہم صلی علی محمد سید النبیین، اللہم صلی علی محمد سید المؤمنین، اللہم صلی علی محمد سید المتقین، اللہم صلی علی محمد سید الصالحین، اللہم صلی علی محمد سید المصلحین، اللہم صلی علی محمد سید الصادقین، اللہم صلی علی محمد سید الصابرین، اللہم صلی علی محمد سید الشاہدین، اللہم صلی علی محمد سید المشہودین، اللہم صلی علی محمد سید المرابطین، اللہم صلی علی محمد سید المنجین، اللہم صلی علی محمد سید المفلحین، اللہم صلی علی محمد سید المجیبین، اللہم صلی علی محمد سید الزاہدین، اللہم صلی علی محمد سید التائبین، اللہم صلی علی محمد سید الخائفین،
اللهم اسقني على محمد سيد العاطفين اللهم اسقني على محمد سيد الباكين اللهم اسقني على محمد سيد القائمين اللهم اسقني على محمد سيد الراكعين اللهم اسقني على محمد سيد الساجدين اللهم اسقني على محمد سيد المصلين اللهم اسقني على محمد سيد القارئين اللهم اسقني على محمد سيد القاعدين اللهم اسقني على محمد سيد الازهدين اللهم اسقني على محمد سيد الموقنين اللهم اسقني على محمد سيد المناجين اللهم اسقني على محمد سيد القانعين اللهم اسقني على محمد سيد الحافظين اللهم اسقني على محمد سيد الجائعين اللهم اسقني على محمد سيد الحامدين اللهم اسقني على محمد سيد المرشدين اللهم اسقني على محمد سيد الناظرين اللهم اسقني على محمد سيد المباركين اللهم اسقني على محمد سيد الموحدين اللهم اسقني على محمد سيد القائلين اللهم اسقني على محمد سيد المذكورين اللهم اسقني على محمد سيد الناصرين اللهم اسقني على محمد سيد الظافرين اللهم اسقني على محمد سيد الوارثين اللهم اسقني على محمد سيد المظفرين اللهم اسقني على محمد سيد المرزوقين اللهم اسقني على محمد سيد الراغبين اللهم اسقني على محمد سيد المشفقين اللهم اسقني على محمد سيد السائحين اللهم اسقني على محمد سيد التوابين اللهم اسقني على محمد سيد المالوفين اللهم اسقني على محمد سيد المنيبين اللهم اسقني على محمد سيد العابدين اللهم اسقني على محمد سيد المساكين اللهم اسقني على محمد سيد الموافقين اللهم اسقني على محمد سيد المرافقين اللهم اسقني على محمد سيد الفائزين اللهم اسقني على محمد سيد العاملين اللهم اسقني على محمد سيد العائدين اللهم اسقني على محمد سيد الناجين اللهم اسقني على محمد سيد الطاهرين اللهم اسقني على محمد سيد الزاهدين اللهم اسقني على محمد سيد التابعين اللهم اسقني على محمد سيد الفاضلين اللهم اسقني على محمد سيد الطالبين اللهم اسقني على محمد سيد المطلوبين اللهم اسقني على محمد سيد المطهرين اللهم اسقني على محمد سيد الصوامين اللهم اسقني على محمد سيد القوامين اللهم اسقني على محمد سيد الأوابين اللهم اسقني على محمد سيد الواصلين اللهم اسقني على محمد سيد المحبين اللهم اسقني على محمد سيد المحبوبين اللهم اسقني على محمد سيد المورودين اللهم اسقني على محمد سيد المقبولين اللهم اسقني على محمد سيد المشتاقين اللهم اسقني على محمد سيد العاشقين اللهم اسقني على محمد سيد المعشوقين اللهم اسقني على محمد سيد المحبين اللهم اسقني على محمد سيد المحبوبين
اللهم صل على محمد سيد المقبولين اللهم صل على محمد سيد المشتاقين اللهم صل على محمد سيد العاشقين اللهم صل على محمد سيد المعشوقين اللهم صل على محمد سيد العارفين اللهم صل على محمد سيد الواعظين اللهم صل على محمد سيد المذكورين اللهم صل على محمد سيد المنعمين اللهم صل على محمد سيد المعظمين اللهم صل على محمد سيد المبلغين اللهم صل على محمد سيد المنادين اللهم صل على محمد سيد المؤدبين اللهم صل على محمد سيد المفسرين اللهم صل على محمد سيد المعلمين اللهم صل على محمد سيد العاقلين اللهم صل على محمد سيد الباذلين اللهم صل على محمد سيد الأجودين اللهم صل على محمد سيد المتعبدين اللهم صل على محمد سيد المستمعين اللهم صل على محمد سيد المقيمين اللهم صل على محمد سيد المقوبين اللهم صل على محمد سيد المحودين اللهم صل على محمد سيد المفرحين الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا خليل الله الصلاة والسلام عليك يا صفي الله الصلاة والسلام عليك يا خير خلق الله الصلاة والسلام عليك يا مكي الله الصلاة والسلام عليك يا قريشي الله الصلاة والسلام عليك يا مدني الله الصلاة والسلام عليك يا من اختاره الله الصلاة والسلام عليك يا من عظمه الله الصلاة والسلام عليك يا خليفة الله الصلاة والسلام عليك يا حضرة الله الصلاة والسلام عليك يا صفوة الله الصلاة والسلام عليك يا حجة الله الصلاة والسلام عليك يا رحمة الله الصلاة والسلام عليك يا نور الله الصلاة والسلام عليك يا محمد رسول الله الصلاة والسلام عليك يا صاحب التاج والمعراج الصلاة والسلام عليك يا صاحب الحوض الكوثر الصلاة والسلام عليك يا صاحب الشفاعة الصلاة والسلام عليك يا صاحب النعمة الصلاة والسلام عليك يا خاتم النبوة والرسالة الصلاة والسلام عليك يا نبي المدني الصلاة والسلام عليك يا نبي الحرمي الصلاة والسلام عليك يا نبي العربي الصلاة والسلام عليك يا نبي الحجازي الصلاة والسلام عليك يا نبي التهامي الصلاة والسلام عليك يا نبي الهاشمي الصلاة والسلام عليك يا نبي القرشي الصلاة والسلام عليك يا نبي الزكي الصلاة والسلام عليك يا نبي الأمي اللهم صل على محمد سيد المرسلين اللهم صل على محمد سيد النبيين اللهم صل على محمد سيد المؤمنين اللهم صل على محمد سيد المتقين اللهم صل على محمد سيد الصالحين اللهم صل على محمد سيد المصلحين اللهم صل على محمد سيد الصادقين اللهم صل على محمد سيد الصابرين اللهم صل على محمد سيد الشاهدين اللهم صل على محمد سيد المشهودين اللهم صل على محمد سيد المرابطين
اللهم صل على محمد سيد المنجين. اللهم صل على محمد سيد المفلحين. اللهم صل على محمد سيد المجيبين. اللهم صل على محمد سيد الزاهدين. اللهم صل على محمد سيد التائبين. اللهم صل على محمد سيد الخائفين. اللهم صل على محمد سيد العاطفين. اللهم صل على محمد سيد الباكين. اللهم صل على محمد سيد القائمين. اللهم صل على محمد سيد الراكعين. اللهم صل على محمد سيد الساجدين. اللهم صل على محمد سيد المصلين. اللهم صل على محمد سيد القارئين. اللهم صل على محمد سيد القاعدين. اللهم صل على محمد سيد الأزهدين. اللهم صل على محمد سيد الموقنين. اللهم صل على محمد سيد المناجين. اللهم صل على محمد سيد القانعين. اللهم صل على محمد سيد الحافظين. اللهم صل على محمد سيد الجائعين. اللهم صل على محمد سيد الحامدين. اللهم صل على محمد سيد المرشدين. اللهم صل على محمد سيد الناظرين. اللهم صل على محمد سيد المباركين. اللهم صل على محمد سيد الموحدين. اللهم صل على محمد سيد القائلين. اللهم صل على محمد سيد المذكورين. اللهم صل على محمد سيد الناصرين. اللهم صل على محمد سيد الظافرين. اللهم صل على محمد سيد الوارثين. اللهم صل على محمد سيد المظفرين. اللهم صل على محمد سيد المرزوقين. اللهم صل على محمد سيد الراغبين. اللهم صل على محمد سيد المشفقين. اللهم صل على محمد سيد السائحين. اللهم صل على محمد سيد التوابين. اللهم صل على محمد سيد المالوفين. اللهم صل على محمد سيد المنيبين. اللهم صل على محمد سيد العابدين. اللهم صل على محمد سيد المساكين. اللهم صل على محمد سيد الموافقين. اللهم صل على محمد سيد المرافقين. اللهم صل على محمد سيد الفائزين. اللهم صل على محمد سيد العاملين. اللهم صل على محمد سيد العائدين. اللهم صل على محمد سيد الناجين. اللهم صل على محمد سيد الطاهرين. اللهم صل على محمد سيد الزاهدين. اللهم صل على محمد سيد التابعين. اللهم صل على محمد سيد الفاضلين. اللهم صل على محمد سيد الطالبين. اللهم صل على محمد سيد المطلوبين. اللهم صل على محمد سيد المطهرين. اللهم صل على محمد سيد الصوامين. اللهم صل على محمد سيد القوامين. اللهم صل على محمد سيد الأوابين. اللهم صل على محمد سيد الواصلين. اللهم صل على محمد سيد المحبين. اللهم صل على محمد سيد المحبوبين. اللهم صل على محمد سيد المورودين. اللهم صل على محمد سيد المقبولين. اللهم صل على محمد سيد المشتاقين. اللهم صل على محمد سيد العاشقين.
اللهم صل على محمد سيد المعشوقين. اللهم صل على محمد سيد المحبين. اللهم صل على محمد سيد المحبوبين. اللهم صل على محمد سيد المقبولين. اللهم صل على محمد سيد المشتاقين. اللهم صل على محمد سيد العاشقين. اللهم صل على محمد سيد المعشوقين. اللهم صل على محمد سيد العارفين. اللهم صل على محمد سيد الواعظين. اللهم صل على محمد سيد المذكورين. اللهم صل على محمد سيد المنعمين. اللهم صل على محمد سيد المعظمين. اللهم صل على محمد سيد المبلغين. اللهم صل على محمد سيد المنادين. اللهم صل على محمد سيد المؤدبين. اللهم صل على محمد سيد المفسرين. اللهم صل على محمد سيد المعلمين. اللهم صل على محمد سيد العاقلين. اللهم صل على محمد سيد الباذلين. اللهم صل على محمد سيد الأجودين. اللهم صل على محمد سيد المتعبدين. اللهم صل على محمد سيد المستمعين. اللهم صل على محمد سيد المقيمين. اللهم صل على محمد سيد المقوبين. اللهم صل على محمد سيد المحودين. اللهم صل على محمد سيد المفرحين.